السلام عليكم ومرحبا بكم في قناه مريم سيسي صغيره. كنتمنى تدخلوا ليها كاملين وتشجعوها بلي لايك ديالكم وسبسكرايب وتضغطوا على زر الجرس كيدعمنا يوصلكم كل جديد. بالنسبه للفيديو ديال اليوم عباره عن واحد الكيك ديال 3 طبقات كيجي زوين بزاف ديال البرتقال، فكنتمنى تجربوه. بالنسبه للمقادير غادي نحتاجو كاس عصير ديال البرتقال، نصف كاس سكر سنيده، نصف كاس زيت، ملعقه كبيره ونصف كاكاو، 2 بيضات وواحد فاني وواحد الخميره حمراء اولا بيكين باودر ودقيق حسب الخليط. بالنسبه لطريقه التحضير غادي نديرو 2 بيضات، غادي نديرو عليهم نصف كاس سنيده، وغادي نديرو واحد فاني، وغادي نخلط المكونات مزيان كما كتشوفوا كما كيبان لكم في الفيديو. المهم كما كتشوفوا دابا كنزيدوا العصير ديال البرتقال بشويه بشويه. حنايا كنخويو وكنخلطوا بنفس الطريقه. غادي نديروا الزيت، دابا غادي نخلطوا المكونات، دابا غادي نبداو نديروا الدقيق. بالنسبه للدقيق ضروري خاصنا نغلبوه، هو البيكين باودر والكاكاو كما كتشوفوا على هذا الشكل. دابا غادي ندير البيكين باودر او ما يسمى بالخميره ديال الحلويات، غادي نغربل كما كتشوفوا. دابا غادي نخلط المكونات مزيان، وغادي نضيف الكاكاو ملعقه كبيره ونصف. بالنسبه للكاكاو كما قلت لكم من قبل ضروري تغربلوه، حيت هو كيكون فيه الحبيبات يعني الحبيبات خاصهم ما يكونوش في الكيك حيت كيخسروه كما كتشوفوا. يعني حاولوا الا كان تماك الحبيبات تقطعوا عليهم بالملعقه اولا باي شيء اخر. المهم انا هنايا الكيكه ديالي باقي ما شدش في راسها، باقي خاصها شويه ديال دقيق فزدت ليها. المهم هنايا عندنا واحد المول اللي دهنا بالزبده، غادي نخويو فيه الكيك ديالنا وغادي نخليوه يطيب على راحته، وغادي ندوزو باش نقادو الكريمه الثانيه او لا الطبقه الثانيه. المهم هنايا عندنا الكيك من بعد ما طاب غادي نسقيه بالعصير ديال البرتقال، وغادي ندوز باش نقاد الطبقه الثانيه. بالنسبه للطبقه الثانيه غادي نحتاجو نصف لتر حليب، 10 مربعات ديال الشوكولا بيضاء، و3 المعالق كبار ديال السكر سنيده، و2 المعالق كبار ونصف ديال النشا. غادي ندير النشا مع السكر سنيده فوق الحليب، وغادي ندخلو حتى يطيب بشويه بشويه حتى يعقد. ممكن ما كتشوفوا من بعد ما عقدت لينا كريمه زدنا ليها الشوكولا، ودابا غادي نديرو فوق الكيك ديالي على هذا الشكل كما كتشوفوا. ودابا غادي ندوزو باش نقادو الكريمه الطبقه الثالثه. بالنسبه للطبقه الثانيه غادي نحتاجو نصف لتر ديال العصير البرتقال، وجوج المعالق 3 المعالق كبار ديال سنيده، وجوج المعالق كبار ونصف ديال النشا. بالنسبه لطريقه التحضير غادي نديرو نصف لتر ديال العصير، و3 المعالق كبار ديال السكر سنيده، وجوج المعالق كبار ونصف ديال النشا، وغادي نخلطوا المكونات مزيان حتى يعقدوا مع بعضياتهم. فوق تعقد لينا فوق النار. المهم دابا من بعد ما عقدت لينا الكريمه ديالنا غادي نخويوها فوق الكريمه البيضاء. وبالنسبه للطاوه راني فايت لي دخلتها الثلاجه، راني نسيت ما قلت عليكم باش تشد في راسها. المهم دابا غادي ندخلها الثلاجه باش تشد في راسها حتى تشد في راسها، ونرجع لكم باش نقطعها معكم باش تشوفوها كي دايره من الداخل. دابا كما كتشوفوا هذا هو الطبق ديالنا كيفاش جا، كتجي زوينه صراحه. كنتمنى تجربوها، ديال 3 طبقات غادي يعجبكم وغادي يعجب وليداتكم. المهم دابا غادي نقطعها معكم باش تشوفوها كي دايره من الداخل. كما كتشوفوا كتجي الكيك ديالنا من الداخل. كنتمنى يعجبكم، كيجي على هذا الشكل كما كتشوفوا، كتجي زوينه الصراحه كما كتشوفوا. المهم غادي نقطع معكم واحد طرف صغير باش تشوفوا. كما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل 3 طبقات ديال البرتقال، كتجي لذيذه. المهم الا عجبكم الفيديو متنساوش ديال لايك وسبسكرايب وتضغطوا على الجرس كيدعمني يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم.